سلام خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ بخير؟ مبروك عواشركم. ايوا اليوم الاول في رمضان، الله يدخلوا علينا بالصحة والسلامة وطول العمر، الله يعطيكم باش متمنيتو في وليداتكم. ايوا مرحبا بكم عندي في القناة. اليوم غادي نطحن لكم هاد موزاريلا، ها هي غنطحنها، غندير فيها السوبيره وغنطحن حتى هاد الفرماج احمر، غنطحنو في هاد الماكينة هادي. بسم الله. هانتوما كيجيو ساهل بلا ما ديروا لا في طحن لا في حكاكه لا والو، طحنوا غير هنا. هانتوما هاد ال hachoir راه زوينة تبارك الله. ملي ديروا بيتزا يجيكم ساهل. ايوا كي دايرين؟ وتوحشتكم، مبقيتش شحال هادي، مبقيتش لا حتى التليفون خاسر ليا وصافي. المهم انا درت غير النص ديالها، ها هي. المهم درت غير النص ديالها، هو باقي النص. كنت بغيت نزيد الزرقاء ولكن ما لقيتهاش. هانتوما انا درتها هنايا، درتها في هاد السوبيره، هي غنستعملها دابا، هي غنسد عليها وتجيني ساهله. غندير معكم حبايبي هادي حاجة هي شوية اللون، غادي ندير معكم هاد الفرماج. تحيدوا هذا بحال هكا، هاد القشرة هادي تحيد صافي، وكتقطعوه وصافي وكطحنوه في هاد هاشوار. كتجيو ديروا بيتزا كتلقاو كلشي تبارك الله ساهل، كلشي واجد، متبقاوش كل مرة تحكو. كنت كنحكوها بديك الحكاكه انا كانت تيضرني دراعي، ولكن ملي وليت نديرو في هاد ال hachoir ولا كيجيني ساهل. نديرو خوتي في هاد الميكه، هانتوما نقطع النص الاخر، غنقطعها كل هاد الكره. الفرماج الاحمر خرجنا منه هادي، غنديرها دابا في الفريوه، وخرجنا من هذا غنحطوه حدايا في الثلاجة، الوقت اللي بغيتو غادي نجبدو. وهذا غادي نكملها في الطحين. صافي، هذا غادي نقطعوها كامل، نكردوها ونعاود نرجعو معاكم. هذه هي موزاريلا، هذا فرماج احمر. درنا هاد الميكا وهاد البواطه تبقى قريبه، وهذه حتى هي موزاريلا تبقى قريبه، ودرنا هادي. درت معكم شوية البغرير، تبارك الله ما شاء الله. هو يا شاركنا معكم من هيرنا وصافي. ودخلوا عندي القناة، مرحبا بكم. اللي دخل يدير لايك، وربكم كنزيدو قدام وكتزعموني. الله يحفظكم، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم ما تمنيتو في وليداتكم. وهادشي اللي كاين احبابي، حنا اللي كاينه كنشاركوها معكم ودايزين مع الوقت وصافي. ومن بعد نرجع معكم طيب هاد البغيرات، نرجع معكم. هاتو شاركنا معكم حبيبي هاد البطيبيطات، هما جاو زوينين، غنعمروهم. ايوا شاركنا معكم البغرير، بالصحة والراحة. ها هو البغرير ديالنا كي جا زوين. ايوا شاركت معكم اليوم النهار ديالي. ايوا بسلام عليكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، وما تنساوش لايك. يلا الله يعاونكم.